السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحلقة اللي غادي نهضروا فيها على واحد من الأحداث المأساوية اللي عرفها المغرب في القرن الماضي. الأمر كيتعلق بانقلاب الصخيرات أو انقلاب عام 1971 اللي كان عبارة عن محاولة انقلابية فاشلة اللي تمت في القصر الملكي في الصخيرات. فشكون هما اللي تزعموا هاد العملية الانقلابية، وكيفاش تم التخطيط ليها، وكيفاش كانت النهاية ديالها، وكيفاش نجا الملك الحسن الثاني رحمه الله منها، وشنو كان المصير ديال العسكريين المتورطين فيها بمختلف الرتب ديالهم. كل هذا وأكثر غادي نتعرفوا عليه من بعد هذا الفاصل القصير.